اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام. النهارده هعرض لحضراتكم ازاي تتعامل مع مشكلة طلب انجاز، وازاي تعرف انه هل طلب انجاز ربط معاك ب 30 يوم ولا 90 يوم. وكل ده هعرفهولك بامثلة من منصة التأشيرات، والخطوة دي تعتبر اهم خطوة حسب التحديثات الاخيرة في تأشيرة الزيارة العائلية. ليه انا بقولك الكلام ده؟ لانه لازم تعرف ان في الخطوة دي هيتوقف عليها اصدار تأشيرتك من السفارة اما ب 30 يوم او ب 90 يوم. وانا كمان عايزك تعرف انك وانت بتعمل طلب انجاز وبتستوفي بيانات التأمين الطبي، والتأمين الطبي ده لازم يغطي مدة الإقامة في المملكة اللي انت بتاخدها. ومعنى الكلام ده اذا كان التأمين الطبي اللي انت دفعته وانت بتعمل طلب انجاز 30 يوم، يبقى في اللحظة دي السفارة لما تيجي هتطلع لك التأشيرة هتطلعها لك ب 30 يوم. لازم نبقى واخدين بالنا من حاجة زي دي. واذا كان التأمين الطبي وانت بتعمل طلب انجاز دفعته 90 يوم، يبقى في الحالة دي السفارة لما تيجي تأشر لك على الجواز بتاعك هتديك تأشيرة مدة الإقامة فيها 90 يوم. والخطوة دي تعتبر مهمة جدا، او الملاحظة دي تعتبر مهمة جدا. ليه انا بقول الكلام ده برضو تاني؟ لان لو مدة التأمين الطبي بتاعتك 30 يوم، السفارة مش هينفع تديك 60 يوم او 90 يوم، لان لازم مدة التأمين الطبي بتغطي مدة الإقامة بتاعتك وانت داخل المملكة. وعشان تعرف أهمية التأمين الطبي، انت بعد كده او السنة اللي فاتت لما تيجي تعمل تمديد لتأشيرة الزيارة بتاعتك كنت لازم تدفع التأمين الطبي 3 شهور عشان يسمع معاك ويرضى ابشر يمدد لك تأشيرة الزيارة. فلازم نبقى واخدين بالنا من حاجة زي دي. فعشان كده هنعرف ازاي نتعامل مع حاجة زي دي، وتعالى هقول لك تعملها ازاي. ولكن ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد اول باول. في البداية بص كده معايا على الشاشة وشوف الصورة دي. دي عبارة عن طلب انجاز لما تعمله وتستوفي البيانات الموجودة فيه. وخلي بالك وانت بتعمل الطلب ده ان الطلب ده بيتعمل لكل فرد في طلب الزيارة العائلية، يعني ما ينفعش تجمع الافراد كلهم في طلب واحد. لكل فرد جوه طلب الزيارة العائلية انت بتعمل له طلب انجاز منفصل لوحده. ولما بتستوفي كافة البيانات وخاصة لما بتختار زيارة عائلية والجنسية مصر، بتظهر عندك الرسالة ان السفارة هي اللي هتحدد نوع التأشيرة وعدد مرات الدخول والصلاحية زي ما هي ظاهرة امامك على الشاشة. وبعد ما تخلص البيانات دي بيطلب منك انك انت بترفع صورة شخصية للزائر بخلفية بيضة زي ما هو برضو انت شايفه امامك على الشاشة، وتكمل باقي البيانات. تمام كده؟ وبعدها بيظهر معاك زرار للحفظ زي ما هو برضو انت شايفه امامك على الشاشة اهو. بتضغط حفظ عليه. بمجرد ما انت ضغطت حفظ على الزرار ده اوتوماتيك المنصة بتنقلك لصفحة التأمين الطبي بغرض دخول المملكة. وده تأمين طبي إجباري لأي زائر داخل المملكة، وبيسمى تأمين طبي بغرض دخول المملكة. دي بقى أهم حاجة هنا في طلب إنجاز لازم تركز عليها ونركز فيها كويس جدا. بمجرد تحويلك للصفحة دي بيظهر أمامك رقم الطلب ورقم الجواز زي ما انت شايفه أمامك على الشاشة. والخانة اللي عليها علامة دي هي مدة التأمين الطبي اللي بيربط معاك. والله اذا ربط معاك ب 30 يوم او 90 يوم او ممكن كمان يربط معاك ب 60 يوم. وحسب المدة هنا انت بتدفع رسوم التأمين الطبي اللي هو من داخل رسوم طلب انجاز. وبعد كده لما ورقك يروح السفارة بيشوفوا انت هنا مدة التأمين الطبي بتاعتك مغطية كام يوم، وفي ضوءها بيقدر يصدر لك تأشيرة الزيارة بتاعتك اما ب 30 او 90 يوم او حتى 60 يوم حسب المدة اللي انت دافعها. وعلى فكرة هنا السفارة لو انت مثلا دفعت تأمين طبي 90 يوم يبقى هو ممكن يديك 90 يوم، وممكن لو عنده تعليمات ممكن يديك اقل ممكن. لكن لو انت دافع تأمين طبي 30 يوم هو في اللحظة دي مجبر يطلعها لك 30 يوم، مش هيقدر يخليها لك 60 يوم او 90 يوم. حتى لو عنده تعليمات يخلي التأشيرة كام؟ يخلي التأشيرة 90 يوم. ليه؟ لانك انت هنا دافع تأمين طبي مغطي المدة اللي هي 30 يوم فقط. عشان كده الجزئية دي مهمة جدا. وطبعا هنا بيتم الربط بشكل تلقائي، فإذا ربط معاك 30 يوم ممكن ما تكملش الطلب وانتظر أسبوع. انت كده كده صلاحية مستند التأشيرة بتاعتك 90 يوم من بداية شهر 6، وانتظر أسبوع وارجع كمل طلب إنجاز عادي من غير ما تحذفه.
طيب ازاي بنكمل؟ بص كده على الشاشة، انت اول ما بتدخل تعمل طلب انجاز بتلاقي الصفحة دي امامك فيها كل الطلبات اللي انت عملتها قبل كده، ومنها تقدر تنشئ طلب جديد. تبدأ طبعا انت بتحدد الطلبات اللي انت محتاجها وعملتها قبل كده، وتبدأ تكمل عليها. ليه الخطوة دي مهمة زي ما انا قلت لك؟ لانك انت زي ما قلت لك لو انت دفعت تأمين طبي 30 يوم لا يمكن للسفارة ان هي تديك 90 يوم. لازم يكون ليك تأمين طبي 90 يوم، في اللحظة دي هو يقدر يديك ال 90 يوم. خلاص، لان لازم التأمين الطبي يغطي المدة اللي انت هتقعدها داخل المملكة. وعشان كده حتى بعد كده زي ما انا قلت لك لما تيجي انت بتمدد التأشيرة بعد كده بتدفع التأمين الطبي حسب المدة اللي هي طلع لك بيها التأشيرة. حتى كنا السنة اللي فاتت في شهر 4 وشهر 3 اللي فاتوا كنا بنقول يا جماعة لما تيجي تعمل تأمين طبي هتمدد بنفس المدة اللي طلعت لك بيها التأشيرة. ليه احنا بنقول حاجة زي كده؟ لأن انت عندك تأمين طبي بيسمع مع مدة التأشيرة، وكمان ده هيستمر معاك المدة اللي هتقعدها وانت بتمدد في كل مرة بعد كده. خلاص، فعشان كده الخطوة دي مهمة جدا. وزي ما قلت لك اذا ما ربطش معاك بالمدة اللي انت محتاجها اللي هي 90 يوم انتظر وارجع كمل اجراءاتك عادي. وعلى فكرة لحد الخطوة اللي انا بقول لك عليها دي انت ما دفعتش اي رسوم، انت خطوات عملتها على المنصة ولكن ما دفعتش رسوم، لان الرسوم هتدفع معاك بعد ما بتكمل اجراءات التأمين الطبي، وبتدفع اللي هم تقريبا 107 دولار. تمام كده؟ وطبعا انتظر لحد ما يظبط معاك وكمل اجراءاتك. الاهم تاخد بالك من حاجه مهمه جدا وانت بتكمل باقي الاجراءات بعد كده، ان لازم صلاحيه مستند التاشيره لما تكون حاجز طلب تاشير او تسهيل لازم يكون على الاقل في صلاحيه مده اسبوع عشان ما يروحش السفاره ويرجع تاني. بس كده، واحنا متابعين معاكم اول باول، واذا كان هناك في اي جديد هنبلغكم بيه. وفي النهاية إذا عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.